حكايتي مع بسمة فرحات، قناة الحكايات الواقعية، الروايات والقصص العاطفية. شاركوها معنا ناس وثقوا فينا وحبوا أنهم يشوفوها على شكل قصص مصورة. كنتمنى أن القصص نال إعجابكم وأنها ترضيكم. ما تنسوش دعموا القناة باللايك، بالاشتراك وبالبارتاج، ودمتم في أمان الله وحفظه. شكرا على المتابعة. كان مربع يديه وملامحه مستريحة وغير سالات جاوبها وابتسامة ساخرة على وجهه. أولا أنا مشي من دوك الأغبياء ديال العالم اللي ذكرتي ووضحت لك هادشي قبل. قطعته وعلات وجهها صدمة. لا ما قصدتش هاد قطعة بمكمل كلامه. ثانيا انتي ماشي تافهة، ماشي هادشي اللي بان ليا. ثق بيا، عندي تجربة كبيرة مع أنواع كثيرة من البشر. أحكامي عليك ما جايش عشوائية. سكت من شافها استسلمات، كتصنت لي وكمل هو كيبتسم. وثالثا انتي بعدتي على سياق كلامي، انا غير هضرت لك على نقطات قوتك اللي ما خاصكش تواضعي لها، ولكن انتي ساعتي نوضع. واش هادشي كيتعلق بكونك امرأة اولا شي حاجة اكثر من هكا؟ قالت مفسرة انا كاتبة رواية الرعب والمغامرات. ضحك برزانة وقال اذا امرأة ذكية. عاد فهمت اشنو قصدتي. جاوباته يعني داكشي اللي قلت لك على آراء الناس معتمد على تجربتي، ما خداتكش انت نهائيا. تبسم كيومأ براسو وقال عارف. واللحظة شاف فيها وقال مع راسو فكرة انه يثيرها وخاصة في المجال اللي مهتم به اكيد ساعده، رغم ان هادشي جا بالصدفة الا انه عطى نتيجة. واحد راسو غيزيد يتعرف عليها بأي طريقة باش ميبقاش يعتمد غير على الصدفة. وهما كيتمشاو سولها قلتي لي انت كاتبه، واش معتمده على هادشي باش تصرفي على راسك؟ حيت واخا منعزله على العالم الا انك مازال محتاجه للفلوس. جاوباته بطبيعه الحال بصراحه انا كنتمي لعائله غنيه، الامر شيئا ما سهل. تفاجأ وسولها اشنو كنيتك؟ جاوبات في غرادينس. تفتحوا عينيه بصدمة وقال جمعتنا فرص كثيرة مع السيدة أنا غرادينس وزوجها أندريا أنطاليوس الملك الحالي ديال الأملاك سيد غرادينس. علاش عمرني شفتك ولا سمعت عليك؟ نهدت وقالت ما كيعجبنيش نكون تحت الأضواء. جاوبها ولكن انت راك كاتبة. جاوبت مجهولة الهوية. قال لي وعلاش هادشي؟ قالت ليه قلت لك ما كنبغيش نكون تحت الاضواء، عشت حياتي كلها مخبيه بين حيوط الفيلا ديالنا. فاش بلغت سن الرشد قررت نبيع حصتي في الشركه. واجهت مشاكل مع اختي ورفضات، ولكن قد راسي قاصح واصريت، وفي الاخير قنعتني باش تلقى هي بنفسها الشاري وتكون غدير فيه الثقه. وكانت يلا دخلت في علاقه مع اندريا، عاودت ليه وقرر هو يشري من عندها، وهكا قنعها وكنت أنا السبب في تطور علاقتهم حتى تزوجوا. ذات الوقت وقررت نشري جزيرة صغيرة بحيث ونعيش على طبيعتي وكيف ما بغيت. قال ما كنتيش على طبيعتك قبل؟ جاوبات وتنهدات لا، أنا واجهت مشاكل كبيرة مع التعامل مع الآخرين بسبب الرهاب الاجتماعي. حاولوا معي عائلتي بطبيعة الحال، وانا ما كنتش كنجاوب حيت ما كنتش اصلا عندي رغبه نوطد علاقتي بالاخرين. ماشي داكشي اللي بغيت، كنت فعلا باغيه غير نعيش حياتي بسلام بعيد على الناس، وهكاك خلاوني على راحتي رغم انهم ما كانوش راضيين. ولكن هذه هي الحياه، بعض المرات والدينا كيتسناو منا اكثر من ما في طاقتنا باش نحققه. وافقها كليا على هذه الفكره، حيث نوعا ما كتشكل جزء من حياته، وفي نفس الوقت لقى الجواب للغموض بشأن تصرفاتها. اكيد هذا هو التفسير الوحيد الوارد، كيفاش ما فكرش فيه. عنديس دابا قدرت نفهم سبب خوفك مني. جاوبات ما كانش شي حاجه شخصيه، راجل اختي خداها وقت باش يخليني ناخذ راحتي معاه حتى ولا وكيل اعمالي وكثر من خويا. جاوبها بمكر وابتسامه مفاجئه على وجهه. كنظن حتى انا رجعت في هذه القضيه ولكن في وقت قل. وتسمات قالت لا ما نظنش. قالها ولكن كتهضري معايا عادي دابا. قالت هذه غير خطوه اولى، مازال قدامنا شويه. زادت ابتسامته بمكر هو كيقرب وكيقول انا فضولي دابا باش نعرف الخطوات التاليين كيف دايرين، حتى هاد مازال قدامنا شويه. راقتني، تراجعات كتبلع ريقها، دورات وجهها كتخفي تورد خدودها. ضحك وقال ثقي بيا ايف، انا انتي ما منك زوج.
وهنا تحركات كتمشي ورجعت ليها بلادة التصرف. علاش كيضل يغازلها؟ كيفاش غتقدر تتعامل معاه؟ هي عارفة انه شي حاجة فيه كتجذبها ليه، ولكن واش من الطبيعي المرأة تغازل الرجل في المقابل؟ ما كانت عندها حتى فكرة بلي غطرح سؤال بحال هذا في حياتها كاملة، وهما مازالين في جولتهم. سولها: اذا انتي كتغطي غير على اللحوم البيضاء؟ جاوبته: الصراحة انا كنعشق الحوت، هو اسهل حاجة كنوصل ليها، مع انني في جزيرة. الدجاج معاوني في البيض، يعني ما عرف شحال كنقتل واحد فيهم. جاوبها: والحليب؟ اللحوم الحمراء؟ ابتسمت وقالت: ما كناكلش اللحم الاحمر. بالنسبه للحليب كنقضي غرضي بالحليب الجاف، اصلا ما كنستخدموش بزاف. كيعجبني الشاي التركي، كاين القهوه بالاضافه للعصائر الطازجه. انا ماهره في اكتشاف المذاقات. تبسم وقال: متاكد داير الحساب لكل شيء؟ اشنو مازال مخبي في هاد الجزيره العجيبه؟ قالت: صافي، باقي كاين خلية النحل. جاوبها: كتنجتي العسل حساب؟ كان خاصني نعرف. جاوبته: نحلاتي كينشو احسن عسل صافي، وغادي تعجبك المنطقه المخصصه ليهم بزاف. يلا معايا. لبست اللباس الابيض، عطاتو الاخر، شاف فيه وقال: واه الا كان القد ديالك فغادي تصابي بخيبه امل. بغيتيش قدي؟ ضحكات وقالت: لا لا، مقاسو كبر. شرح لي اندريا وكنظن راكم قد. وبدا كيلبسو وكيشوف فيها. بعد لحظات عطاتو حتى الخوذه ديالو وقالت: شدو حتى نوصلو. هزت مخدر النحل ومع إناء فارغ وخرجات. كانت متحمسة وهي غادية قدامه، أما هو فكان كيكتشف حياتها بفضول واهتمام. عجبو كيفاش كتعاود على كل شيء كيتعلق بها بفرحة وحماس ديال الطفل، بحال إلا أول مرة كتلقى شي أحد كتعاود كتعبر ليه على الحاجة اللي كتفرحها وعلى إنجازاتها. ما كتبش ملي قال أي حاجة كديرها بحب، بحيث خيل لي عقله أن هذا الجو، هذا المكان عامر غير بالحب، بحال الجنة على الأرض، ما فيها لا شر ولا كره ولا أعداء، لا مخاوف ولا خطر. كاين غير الحب، السكينة وراحة البال. كيحسد على هاد العيشة، عندها كل ما كيفتقد ليه. بعد قليل من الوقت ديال المشي اكتشف بلي الجزيرة أكبر من اللي كان كيتخيل ليه، بحيث المكان اللوراني كاع كان غير فارغ إلا من نباتات مختلفة وزراعة ديال الزهور بألوان وأشكال مختلفة. شفت فيه وعيني مدهوشين وقالت: جبت شوية من الخضرة معايا، واخا واجهت مشاكل مع الطقس ولكن كيبقاو زوينين في كل حالاتهم. اجي تشوف الخليات. تقدموا شوية بانوا ليه 3 البيوت صغيرة بيضاء. لبسات خوتهم ولبس حتى هو، وبدات كترش الدخان باش تخدر النحل، وشوية حلاتو. كان أكيد وسطو صفحات عليها خلايا عامرين بالعسل والنحل متراكم بيناتهم. جبدات واحد ورته ليه وقالت: وغنتمنى تكون ماشي من كاره الحلوى والحلويات. تحنا عندها شويه وقالت: وعلاش ما يكونوش كيعجبوني الحلوى والحلويات؟ دورت عينيها شويه. اغلب الرجال، مهم رجال بحالك ما كنظنش. جاوبها: اش كتعني برجال بحالي؟ زاد توترها. ما قصدتش نهينك. وشكون قالك حسيت بالاهانه؟ حصرها ضاعت منها مازال الكلمات، حست براسها كتقرب لتصرفاتها الغريبه، وحضرت راسها كتكرط العسل والشهد. اما هو تبسم كيشوف فيها. ما كتبش من قال الولد عمو الرفقه ديالو جد ممتعه، العطله ديالو غتكون عطله لا تنسى، يمكن لن تكرر. حطات ايف العسل في المطبخ، هزت العصير من الثلاجه، كبات جوج الكيسان ومشات للصاله. جلسها في الكوتش حداه وعطاتو الكاس، خداه وشكرها وشرب. قال: الصيفات العام حار، ولا غير انا اللي قضيت وقت كبير تحت شمسو؟ ابتسمت. اكيد الاقتراح الثاني. سولها: وعلاش متاكده هكا؟ جاوباتو: كنظن انت من الناس اللي مهووسين بالخدمه والعمل وكينساو معنى الحياه الحقيقي. جاوبها: اشنو اللي خلاك تاكدي من هذا الشيء؟ هزت كتافها: مجرد تخمين. هضرتي على تجربتك مع كثرة الناس وافكارهم بشكل عام. فاش كنا في جولتنا اكثر من مره تكلمتي على الجوده، ايرادات اللي ممكن نحقق من المشاريع الصغيره اللي دايرهم هنا. حسيت براسي مع انسان خبير في المجال الاقتصادي، وزيد عليها شخصيتك. انت مناسب جدا تكون في راس طاوله في قاعه اجتماعات وكتعطي الاوامر. تبسم بشكل مفاجئ. هذا اطراء ايف. تلبكات ودورات وجهها. استراح واقتراح تكسر في الجلاس وقال: ولكن افكارك وطريقتك في تسيير حياتك كتخولك انك تطبقي نفس الشيء كون بقيتي شريكه مع اختك. جاوبات: الشركه ولات في احسن حالاتها بوجود راجل اختي حاليا. انا اكيد ماشي بذكاء وخبرته، وزيد عليها
النجاح والتراكم الأرباح ماشي هوايتي. هز حاجبه في استفزاز وقال لا، وعلاش مخلوق البشر؟ قالت أكيد ماشي يسعى غير ورا الأرباح والثروة، الفلوس ماشي هما كل شيء. جاوبها وكان كأنها استفزاته. الإنسان ما كيسوى والو بلا فلوس، الإنسان ما يقدرش يعيش بلا فلوس، حتى من أصغر حاجة في الماكلة كتشري الفلوس. تي براسك مثال لهادشي، كل ما كان الورث اللي خلاو لك والديك واللي بعتيه باش تقدرتي تبني الحياة اللي بغيتي، ما كنتيش غتعيشي، ما كنتيش غتسيرفايفي، وانتي عارفة بلي الرهاب الاجتماعي غيوقف في طريق قرايتك وخدمتك، في طريق كل شيء. هذه نقطة ضعفك، انتي محظوظة أكثر من اللي تصوري، حيت الحياة ما قصتش عليك وما بزاتش عليك باش تواجهي هادشي. الا قلتي هادشي فمك كنتي غتعرفي قيمة الفلوس مزيان ديك الساعة. ما تقوليش كلام ما كتعنيش. وقفات كترعد، هاد المرة ماشي بالخوف أو تلبك بل بالغضب. تفاجأ من شكل وجهها الغاضب، والأول مرة منين كيوصل كيشوفها هكا، ديك الشراسة الخفية حس بها مركزة في عينها بشكل من الأشكال. جلس مستقيم كيشوف اش غيدير واش غيقول، كل فضول واهتمام. ولكن من تكلمات تبدل داك الاهتمام بردة فعلها اهتمام آخر. إيف وهي كتملك أعصابها، ما عندكش الحق تتكلم معايا بديك الطريقة أولا تهاجمني بنقاط ضعفي. انت ما عارفش اشنو عانيت، أولا مناش دزت باش تحكم عليا بهذا الشكل المتسلط والفوقي. انت ما عارف حتى حاجة خارجة من الإطار الاقتصادي والمالي، حتى انت ما تشيرش أو تصغر من قدر الأمور انت ما كتعرفهاش. كان واقف واجهها بعينيه متفحصة وبعد الندم كيطل منهم. تحركات بحدات ما خارجة، تبعها شدها في العتبة الباب من دراعها ودورها عنده، طلع بعيونه فيها ويديه بزوج مثبتين دراعها قدامه. قال مباشرة يلا إيف، ما تاخديش كلامي بشكل شخصي، كوني أكيدة آخر حاجة نتمنى هي نجرحك. كلامه كان بحال سطلة الماء على نظرة الغضب ديالها. حضرت عينها وهي كتمالك نفسها وتمنع ارتعاشات الغضب من جسدها. صادت ورجعت شافت فيه معدة الدرع عالي، دورت وجهها لمقابلة البحر وقالت أنا غنمشي نصيد، شغل راسك بشي حاجة بين ما رجعت. توجهات غادية لي من الجزيرة وتبعها كيقول ما عندي باش نشغل راسي من غيرك كيف، انا فضولي نشوف ناري هاد الشعر حتى اشنو غدير، كيفاش غادي نقد على فرائسها في البحر. الا كنتي كتصيدي غير بالسناره راه يخيب الامل ديالي ويخيب الظن. ما قدرتش تقاوم، ضحكات وجاوباتو بلا ما تدور عنده. كيف كتشوف ماشي انا اللي وحله في الجزيره مكرهه؟ هاجرت ليها اكيد جبت معايا كلشي المعدات، ولكن بغيتي تشوف الطريقه البدائيه حتى هي بارعه فيها. تبسم هو وراها كيتمشى بشويه ويديه في جيابو. ناريات الشعر كانت بحال شعلة ديال العبث مشاعره، وخلاتو كيقدر كل دقيقة كيقضيها معها كيتبدل وكيتلون. قربات بيديها لسطح الماء بترقب، تركيز عميق. قربات وقربات وفجأة تلاحت كتصارع مع حوتة كانت كتزبق وكترجع تشد حتى فزعات. أما هو فضحك عليها حتى شبع، ومن بعد وقفات هزها وهي كتلطى من إيدها إيف وهي كتضحك وهزها قدامه، وأخيرا شديتها وتوجهت للسلة فين كتحط، وثم تراجع وقال وقفي تما. شاف فيها أنا غادي نتكلم في هادي، بدا كيطاردها حتى هو حتى شدها. ضحكت عليه حتى هي، راه صعيب تشد سمكة مطلقة في الماء بجلدها المتزحلق. شدها بمشقة وبمعاناة معها وجرح حطها في مكانها مع الأخرى وقال ساعة باش تشدو جوج حوتات، ما نظنكش كتعرفي شنو هو الملل. ضحكات وجاوبات مشويين اولا نديرهم في لاصوب؟ قال اكيد مشويين، انا اللي غنشويهم. ضحكات على عليا السلطه اليونانيه، كلا وغداهم في الهواء الطلق في الليله. شافت فيه شويه وقالت عندك مرا عندك ولاد؟ جاوبها لا. قالت كنظن في 30. جاوبها بشي شهور. علاش ما تزوجتيش؟ جاوبها مازال ما تلقيتها. وباش غتعرفها؟ هز راسو كيفكر وقال اكيد كاينه شي طريقه. حل راسها كتاكل وقالت على الاقل كتفكر تزوج. جاوبها بابتسام وانتي لا؟ قالت وهي كتشوف كوخا جزيرتها وراها وقالت اش بان ليك؟ قال كنشوف بلي كاينه امكانيه. جاوبته بسخريه امكانيه؟ وكيفاش هادشي وانا عايشه في جزيرتي بوحدي؟ فين غنتلاقاه وكيفاش غادي نتعرف عليه؟ رمقها بنظرها داز معنا وقال بوحدك هنا؟ ولكن تلاقيتيني كنتي كترعدي من شوفتي وحنا جالسين بجوج كنتغداو وكندردشو.
بحال فكرها في هذا الانجاز العظيم اللي حققته هاد اليومين، وقالت انت بحال شي معجزه وقعت في حياتي كلها. تبسم، عجبو اللي قالت وجاوبها. كيقولوا وراء كل امرأة ناجحة قصة حب فاشلة. فاش كنشوف حياتك؟ قالت ما فاشلاش بالنسبة ليا، ولكن ما كاينه حتى قصة حب فاشلة. انا في الحقيقة ما عندي وحشمات ما عرفت كيفاش تكملها. كيفهم حبس الماكلة من دهشتو. كتفهميني بلي ما كانت حتى قصة ولو غير حب من بعيد. جاوبت عمرني تأثرت بالقصص أو الأفلام الرومانسية. أنا في الحقيقة ماشي رومانسية نهائيا. قال كنعترف قدامك بلي ما كاينه حتى وحده أثارت اهتمامي أو دهشتي قدك. جاوبته مثيرة للشفقة ياك؟ ما فهمتش. ضحك وقال نهائيا، قصدي إيجابي تماما. واش عندك مشكل في التلقي من الآخرين؟ قالت سنين ديال الانعزال ممكن دير ما أكثر. داكشي علاش قلت أن انت راك معجزة وقعت ليا. جاوبها والإصرار في عينيه. ناوي نكون كثر. حطت قدامه فراش وقالت بلا ما تشوف فيه. إيف، هذا فراشك. كنتش مريحة ما غتعذبكش. وطارت لبسها وسدات بابها عليها. بقى كيشوف وكيلعب بسنانو بلسانو في حنكو من الداخل. قف قدامه واحد من الكلاب نبح ودار شاف فيه. حط يدو عليه كيداعب وقال اشنو بها في نظرك؟ من الغدا وهي كتفاداني. واش بهاد السرعة دخلت منطقة الحظر؟ بدلات حوايجها، تخشات في سريرها كتشوف السقف. استرجعت الكلمة اللي قال ليها في الغدا واللي خلاتها توحل ليها وتنوض بحجة شبهنا. كلمة خلاتها تتفادى وتهرب منه. قدر استطاعتها الباقي من اليوم. في الأول كانت حيرة ما بين واش كلامه مديح أو لا غزل، واش من الصعب تتجاوب معاه. ولكن قبل ما تلقى جواب لقاتو زاد كمل. الأمر كبر بالنسبة لها في ظرف وجيز. وبالنسبة لها هي يلا قدرت تتعامل مع حقيقة أنها بدات كتقبل شخص غريب على جزيرتها. لا وأكثرية كتكلم وكتصرف معاه بشكل طبيعي، ولكن التفوه ديالها وداك الكلام خلاها كتكمش وكترجع كتفكر أكثر. كان بحال هجوم ما كانش مستعد عليه نهائيا. واش هو مندافع سريع كيضيعش الوقت او لا ناوي شي حاجه. هي ما كتثق حتى انسان مع عمرها حتى عطاتهم فرصه، ولكن هذا راه اقتحم كل ما كيتعلق بحياتها وكسر كل قاعده كانت ماشيه عليها. الكلمه ما تنكرش جانب هادشي اثرت فيها، بل هزت كيانها. اشنو ناوي بالضبط؟ واش اخيرا واجهت هذاك الاعجاب وديك النوع ديال العلاقه اللي كتوقع بين رجل وامراه؟ علاقه اللي شافتها غير بين والديها واختها ورجلها، ولكن عمرها حسات بها حتى فكرت براسها كطرف في هذه العلاقة. ملي جات هنا كانت متأكدة تماما بلي عمرها ما غترتبط وغتموت عذراء وحيدة. كل حاجة متعلقة بحياتها كتوصلها لهذا الاستنتاج. ولكن دابا بدات كتراجع، بدات كتفكر. غدات جلسات شدات راسها لهاد الفكرة. ما يمكنش تكون بهاد السرعة تأثرت به. وعلاش لا؟ هو بحال شي مادة غريبة كتسلل بين اللحم والعظم. هو خطير عليها، ما خاصهاش تتبع مشاعرها خاصة وهي إنسانة بدون تجارب. الشي اللي كيخليها عرضة للاستغلال والخيبة أمل عميقة التأثير. هي أذكى من أنها تطيح بهذه الطريقة من أول فرصة. رجعت سكات وهي كتوعد راسها غتقابل كل محاولات بالرفض حتى يمشي في حاله وترجع لحياتها عادي كأن شيئا لم يكن. هادشي اللي تأكدت بلي عمرو يوقع. وهي جالسة قدامه في الفطور وهو يتفحص فيها بعينيه. كأنه لقى طريقة يقرا بها أفكارها. قلبت كاس القهوة جوج المرات بتوتر. طيحت الفورشات، دفقات العسل برا البانكيك، وفي الأخير قالها جلسي وطلب منها تهدن. ومنين جلست قدامه عادت تلونات ولكن في عقلها كتحس بوجهها كله ولا أحمر. أشنو نواياه ولا ايش باغي يوصل؟ ما عرفاتش، وعمرها عرفت شي حاجة كتعلق به. ندق في لحظة وباغتها قفزت من بلاصة. إيف شفت فيه مشدوها. تبسم بألفة وقال مالك؟ تي ماشي هي هذيك من البارح؟ قالت بقوة مندفعة. فاجأتها بدون ما تفكر. انت السبب. سدت فمها وتراجعت من شافت الدهشة في عينيه. كانت اللحظة ورجعت عاود ديك النظرة الواثقة اللي كتهزها وقال أنا وشنو اللي خلاني يكون أنا السبب؟ عقد يده فوق طاولة كيبتسم. حست براسها تحت الضغط وتخيلات راسها واحدة من الموظفين اللي كيهرس ثقتهم في مقابلاته معهم كيف كيوقع ليه معها. بالعطرقة قالت غنكون صريحة ما عندي علاش نراوغ أو نكذب.
تبسم وقال: وغنكون ممنون لك. جاوبات: الكلمة اللي قلتي البارح شغلاتني. اشنو قصدتي بها؟ اشنو نيتك بالضبط؟ رجعت تسند على الكرسي، ابتسم بتكاسل كيصغي ليها، وكملت كلامها: اسمها السي أنديل. ضحك بسخرية وقال: السي أنديل. كملت كلامها متجاهلة: انا ما عرفتش اشنو نيتك، ولكن ما غنسمحش لك تلعب بيا. انني نكشف لك انني ما عنديش تجربه مع الرجال ما كيعنيش انني غبيه او حمقى. ممكن نثق انك كتبغيني في ظرف يومين فقط. قلب ثقه ورجع لجلسته الاولى. اولا، انا ما قلتش لك كنبغيك، ولكن ما نكرش ملي اثرتي فيا، اثرتي اهتمامي والفضول ديالي وجذبتيني بطريقه انا بنفسي تعجبت بها. هاد اليومين اللي حضرتيهم وقعوا فيهم بزاف الامور بيناتنا. مرت بين يديك، وكلتيني بيديك، عالجتيني، دردشنا الأوقات الطويلة بدون توقف. حسب راسي تلاقيتك من أسابيع كثيرة، ماشي يومين صافي. هاد اليومين كانوا كافيين يوريوني شحال نتي. أضفت أحدا: نتي إنسانة متميزة، غير الراجل الغبي اللي ما يلاحظش هادشي. سكتات وما لقات باش تجاوبو. لاحظ ارتباكها وشد يديها. فجأة تخشبات رغم أنه أحس بهادشي. كمل وقال: ثقي فيا، ما فيني حتى شي حاجه اللي خايبه. انا راجل جدي وعملي، وممكن تقولي ما كنضيعش الوقت. الا كنتي خايفه غير من الوقت القصير اللي جمعنا، فانا كان كافي بالنسبه لي باش نميزك وتجذبيني ليك. انا ما قلتش لك كنبغيك، انا منجذب ليك. كاين فرق. وشنو الفرق اللي قضينا شهرين او غير يومين بعدا بنفس النتيجه؟ قالت: ولكن اسمع، انا انت في اي لحظه غتمشي وانا غير مهتمه باي علاقه كيف ما كانت، سواء عابره او لا جديه. سمعتيني؟ قال: وعلاش متردة؟ قل لي شنو مخاوفك، غير وريني وخلي الابداع في التصرف علي انا. قالت: انا ما بغيتش نظن هذا الجواب اللي كتسناه كافي، ما عنديش تفسيرات. قال: ماشي تفسيرات وانما تبريرات للتملص. انتي ما طريقاش مبرراتك حيت عارفهم بلا معنى. هادشي اللي كيديروا الخوافين، كيخلقوا مبررات كيتخبى وراهم. قولي الاسباب الحقيقيه وخرجي من هذا الدور. وقفات قدامه، تم استفزازها بديك الدور. اشنو كيحسب لي كتمثل؟ قالت: علاش من دور كتهضر؟ وقف مواجهه وقال: هادشي اللي قصدت. خلي ايه بالحقيقيه تخرج وتعرف اشنو بغات وتعيش اشنو بغات. ما تقوليش لي انت ماشي ديال العلاقات او عمرك فكرتي في هادشي. هادوك افكار كنتيهم باش تحافظي على منطقه راحتك، بحين كتكتبي ديك الانثى اللي في الداخل ديالك، ديك الانثى اللي تخلقات باش تبغي وتحب. كاينين نساء ماشي رومانسيات ما كيعرفوا لهذا الشيء، كيعرفوا ليه الطريق، ولكن كوني اكيده في شي لحظات في حياه كل امراه كتحس بحاجه لرجل يبغيها، كتبغيه بكل جوارحها. هكا تخلقات. سمعتيني؟ هكا تخلقات حواء. استفزها كلامه وحتى طريقته اللي كتضغط عليها كتحصرها بحال الا كايدينها. نطقات: اشنو بغيتي مني؟ انا ما صلحش ليك. جاوبها: ثقي بيا، ما كيهمنيش اشنو غتظني فيا، ولكن فقتها الصباح كنحمد الله على الحادث اللي درتو. فاش جلست في الكوتش تخيلتك في لحظه عشوائيه مراتي وهزه ولدي بين يديك. حلات فمها، مستحيل تقبل هادشي ولو داك تسلوي في امعائها. مستحيل طيح لهاد زوج كلمات. اكيد كيضحك عليها، ما كاين حتى تبرير منطقي اكثر من هذا. خلال 3 أسابيع قدرت تفهم وتلقى سبب منطقي يشرح داك الاندفاع القوي والسريع تجاهها. امر ما هو كيتعلق غير بالقرار الحكيم اللي خداه في داك الظرف القصير. ظرف خلاه يلقي بها فيها كل ما كيميز المرأة المحترمة المرغوبة لتكوين أسرة سليمة. ويعني بسليمة هنا أنها تكون كتوفر على شروط مناسبة ليه وترضي رجولته وغروره، يكون هو السيد والمتحكم الوحيد. هذا هما الرجال اليونانيين: حذقين، أذكياء، متنافسين، مغرورين، كيبغوا التباهي بمميزاتهم على الآخرين سواء في الذكاء أو الثراء وما إلى ذلك. عبيدون للجمال والحرية، كيعتبروا أنفسهم أسياد في منازلهم وذوي سلطة كلية، وتكون الزوجة تحت إمرته وتحت حمايته. طامحون للحياة الكاملة، الصحة والقوة والثراء والعقل. أسرة متينة متكاملة من زوجة وأبناء. أتينا تعد شرقية أكثر ما هي أوروبية من ناحية بعض التفاصيل اللي اكتسبها مجتمع اليونان بسبب تأثرهم بالشرقيين أثناء رحلاتهم اليونان حسب بلدان البحر المتوسط والغرب الأوروبي اللي كانت بدوافع تجارية وسياسية. وبذلك اليونان
تبنات المنظور الشرقي للمرأة، بحيث ولات النظرة للمرأة نظرة نفعية كتقتصر على مختلف أعمال البيت والأولاد. كان اختيار الزوجة المناسبة كيتبنى على أسس منها سمعتها وأخلاقها وحتى ثرائها، بحيث المرأة الفقيرة اللي ما كتملك والو كان صعيب عليها تلقى زوج يقبل بها. هادشي بطبيعة الحال شحال هادي الزمان تبدل والشعوب كلها بدات كتميل أنها كتجاوز عاداتها وتقاليدها، كيعيشوا بشكل حر إلا القرى والبلدان النائية. وبطبيعة الحال لما تجاوزت هاد العواقب قدرت تثبت نفسها وتدافع على حقوقها بحال النساء الشرقيات. وهادشي تماما اللي وقع الآن في الطبقة اللي عايش هو فيها. عمرو صادف مرة مواصفاتها بالنسبة لي خيالية، عمرها طاحت في بالو. المرأة ولات عايشة بشكل حر مشابه تماما للرجل، بل ولات كتحداه وكتنافسو في كل شيء. الرجال اكيد ما كيعجبهمش هادشي، الرجال بغرورهم كيبغوا المرأة تبقى ديما تحت يديهم، كتمو وتحوم عليه بحال القطة أليفة، تكون العصمة في يديه هو. فجأة في هدوء ورتابة حياة أنديس صادف امرأة جذابة المظهر، جمال مناسب ليه ذوقه، جميلة بشكل بري متوحش، طبيعي بدون تصنع، غير مهتمة بعيوبها أو بشكلها قدامه، ما عندها حتى سوابق أو ماضي حافل بالتجارب الفاشلة. شيء أرضى غروره خلاه كيتخيل راسو الأول والأخير في حياتها، امرأة اللي ما ملكها حد من قبله ولا يملكها حد من غيره، عايشة كيف خاصة تعيش وكيف باغية، حياة طبيعية هادئة غير مملة نهائيا. فهاد 3 الأسابيع تتعمق وتعرف عليها ماشي معجزة، يومها عامر بأعمال كثيرة كديرها ولا كتدمر أو تشكى. عادي عندها، ذكية، عاقلة، عندها حس إبداعي قوي، حنينة في أحيان أخرى شرسة ومقاومة. أكثر شي جذبو لها هو ديك القوة في إبداء آرائها بلا ما تراوغ أو تخبي نصف الحقيقة. عندها جرأة اللي ما عندش كل شيء كيخليها خصم لا يستهانوا به في النقاش، ونقاشاتهم كانت غالية وكتكبر وكتعمق. عارف بلي هي صعبة الميراث والفاتو، وبذلك ما بقاش كتحشم منه، بدا كيشوف واش الحقيقي، وزاد إعجابه ورغبته في امتلاكها أكثر وأكثر. أما في المقابل فكانت هي مصرة على رفضه وصده، مازال معرف علاش. كانت قدام حاسوبها كتكتب الشيء اللي شحال مبقاش كديرو كيف شحال هادي بسبب وجود أنديس. كان في هاد الوقت كيصيد، ولاو كيقضيو أوقاتهم منفصلين بعض الأحيان، خداو على بعضهم ولاو بحال إلا من ساكني هاد الجزيرة. رد عليه ابن عمو وتواصلوا أكثر من مرة، في حين أنه كان كينكر هادشي قدامها وابتسامة ماكرة على وجهه. أما هي فكانت شيء داخلها كيقول لها كينكر، كيعجبها الحال ملي كتفكر على أن هادشي فقط باش يبقى برفقتها وما نعتش مبغاتوش يمشي. هادشي ولا شغلها أكثر وأكثر لأنها بدات كتعلق بيه، تعودات على وجوده معها في حياتها، كلامه، نقاشاتها معاه، تغزل فيها، كيغني الأنثى اللي بداخلها باش تحيا وترغب تعيش، تبغي وتبغى بكل جوارحها كيف قال هو. بغاها من ولادو، مجرد لهاد التعليق لا تفكر حتى هي واش عندها شي رغبة تكون حتى هي واش نيت غترضى غير بهاد العيشة المنفصلة على العالم. هي تأكدت غير من خلال نقاشاتهم المتعددة من النية الحقيقية، ما عمره ما حاول يخبي أفكاره مهما كانت قديمة ومستفزة، وهادشي اللي خلاها كتثق فيه. تفكرت اليوم اللي عامو بزوج في البحر، كان بداك الوقت شاف فيها بحال ديما وقال المظهر ديالك ماشي مظهر يونانية أصلية. جاوباتو ماما كانت نصف أمريكية. أو ما براسو كان قرب ليها وما وسط البحر، مد يدو بعد شعرها اللي لاصق على وجهها وطالع على عيونها بنظرة كلها حنان، وقال كتفكريني بزاف الوالدة. امرأة كانت مثال في الكفاح والصبر، عندها طول البال كافي كتكيف مع كل الوضع، مع عمرها بخلت علينا بوقتها وحبها الكامل. انا قد هكا ومره كنحتاج يديها في شعري ونعس على رجليها. في صغري كنت كنقول لها ماما الا ما لقيتش مرا كتشبه ليك ما غاديش نتزوج بها، انا دابا لقيتها وغير السمر اللي في تهرب مني وترفضيني ما غادي نرضى حتى تكوني ليا. جاوباتو في ديك الوقت انت غريب، انا ما فهمتش واش ماشي عاده العلاقات كتبدا بالتعارف، ارتباط، خطوبه، وبعد وقت كافي عاد كيوقع الزواج. ترى كتخوفني وكتحيرني. تبسم في ديك اللحظه وجاوبها تقدري تقولي انا رجل قديم طراز شويه، ما كيهمنيش الوقت مادام شفت فيك امور كانت واضحه بالنسبه ليا وناسباني تماما، لدرجه خلاتني كنتغاضى على اي امر اخر، امور خلاتني نستنتج اشنو ممكن تكوني.
قادر نشوف قداش غتكوني زوجة محبة وصبورة مكافحة تماما بحال الوالدة ديالي. علاقتها نظرته مشاعرها ليا. فعلا الرجل كيميل كثر للمرأة اللي كتفهمو، كيقلب على الانتماء واللجوء ليها باش تحن عليه وتبغيه. وكمل كلامه: انا ما غاديش نخبي عليك، كيعجبني كيفاش انت انسانه بريئه بعيده على البشر والسواد ديالهم. هادشي خلاك انسانه بيور، انسانه ملونه، جزء من الطبيعه البريه اللي خاليه من لمسات البشر، بحالك بحال هاد الجزيره. علاش ما تعطينيش فرصه؟ انا قابل نعطيك فرصه تعرفي عليا، ولكن راه علاقتنا غتسالي بالزواج. انا باغي نتزوج بك، ما كيهمنيش قداش كيبان قراري مندفع ومتسرع، ولكن انا بطبعي ما كنضيعش الوقت، كنثق في قراراتي اضافه لرؤيتي الامور مختلفه على ديالك. جاوباتو كتقول غتعطيني فرصه، ولكن علاش كنحس بزواجك بيا امر مفروغ منه، بحال الا كتفرضوا عليا ماشي كطلب مني. واش كيحسب لك انا ما كنشوفش قداش انت انسان متسلط؟ انا متاكده انت كتنتمي لدوك اللي كيعتبروا انفسهم اسياد على زوجاتهم. انا ابدا مستحيل نقبل نكون على هذا الحال. انا انسان حر هكا عايشه، ولا زواج ولا حتى حاجه غتبدلني ولا تخرجني من راحتي من حياتي اللي صنعتها. انا اصلا ما عندي حتى نيه نتزوج او لا ارتبط. غنسى هادشي، نسى انديس. انا موافقش. كان كيرمقها بنظره غاضبه خلاتها تفهم انها تسرعت في حكمها ربما وفي اتخاذ قرارها. كان عنده الحق من قال كتخلق مبررات باش ما تخرجش من جو الراحه اللي صنعت لنفسها. وفي النظره اللي تلات نظرة الاخرى غضبه كان الاصرار، وعرفت شحال موقفها غيكون ضعيف قدامه للقدام. كانت كتكتب هو في الكوتش وراها كيقرا روايه من رواياتها. كان بالها معاه، ما خلاهاش تركز رغم انه هادئ ولا يصدر صوت. من الغدا لا من الاسبوع هي مضاربه مع عقلها، وفي جهه اخرى مع انديس اللي كيحارب كل قوته بلا رحمه. كلامه كيخليها كتميل ليه والاخر نفس كتسترجع شويه من عقلها وكتهرب من بين يديه. تفكرت ليله البارح اشنو دار بعد ما تخشات في سريرها في الظلام. سمعت باب الغرفه تفتح، ما تيقاتش حتى حسات بالفراش نزل بثقلو، ورا قلبها كان غيسكت. وداتها بدات كترعش متوتره، وفي نفس الوقت شي من الاثارات غلغلات في احاسيسها. حسات بيه بعد شعرها اللور ورا ودنيها وقبل خدها، حط راسو على دراعو كيشوف فيها وقال: عارفك فايقه. حلت عينها وقالت: شنو كدير في بيتي؟ جاوبها: ما قدرتش نعس، مبغاش يديني نعس. ربقاتو بنظره قويه، رجع راسو اللور كيضحك وتسكى كليا وقال: ما ناويش ندير حتى خطوه مادامك مازال متردده. قالت: بلا ما تنوي، غير رحمني وخليني نعيش. جاوبها: علاش ما ترحمنيش انتي وتقبلي؟ في كل الاحوال انا راه ما كنخططش نقتلك، ناوي نخليك تعيشي ولكن معايا وفي جنبي. سلطات ريقها بتوتر، بدا كيأثر فيها كيف ولا في يدير. قرب ليها اكثر: كان وعدك اعطينا فرصه اخرى. كان وعدك ما غاديش نخليك تندمي، مستحيل نتخلى عليك واخا تقضي حياتي كامله وانا كنقنع فيك. شد دقنها، طلع وجهها في عينيه، شاف تردد وعرف راسو احرز تقدم كبير. عارفه كتقاوم شي حاجه كبيره في الداخل ديالها، وبلا راح زهزه استقرارها، ولكن حتى حد ما كيرضى بالوحده. هادشي شافو في كل اللي كانت كتهضر على راسها وعلى اي حاجه كتعلق بها. كيفاش كانت كتضحك وعينها كيلمعوا بالحماس، فرحانه حيت كتهضر مع شخص اخر، كتطرح عليه افكارها، شخص كتحس معاه بلي هي انسان حي بشخصيه ومشاعر، كتهضر وكتناقش وكتحس. ميمكنش ليها تكبت الانسان اللي في داخلها بسبب اضطراب كان ممكن تقضي عليه شحال هادي. كانت كتشوف فيه بعينيها تائهتين، ما قاومش تاثيرها عليه في ديك اللحظه، بحيث قرب منها استسلمت لافكارها. هادشي غير ما زاد اكد ليه شحال كترغب فيه بنفس الطريقه ونفس الحده اللي كان كيرهبها. وفي اللحظه اللي احس انه انتصر على مشاعر خوفه، بعثته عليها وطلبت منه يخرج من غرفتها، رغم انها رجعت الخوفه في اخر لحظه، الا انه ما استسلمش. فالنتيجه اللي وصل لها كانت نتيجه جد مرضيه بالنسبه لي. نحسات مكوره على نفسها ويديها على وجهها كتسترجع مشاعرها. خصمها خصم قوي عارف نقاط ضعفها فين كاينين. حست براسها في حرب معاه، فيه هو المهاجم وهي المدافع، اما هو فبات ناس راضي على نفسه. ما غتكون غير ليه، وغادي يعاونها تنتصر على خوفها وتخلي الانثى اللي في داخلها تعيش. نفضات الذكرى من راسها،
دار شافت فيه كان مستغرق في روايتها، مركز فيها بحال الا ماشي هو اللي روان مشاعرها البارح. مشات للكوزينه، جابت شي حاجه تاكلها ورجعت قدام البيسي. بدات كتاكل هي كتخمم اشنو مشاعرها تجاهه، اشنو هي بغات في هادشي كله. افكارها غير بينها وبين نفسها، ما غيسمعهاش ما غيحكمش عليها. من ديما كان عندها واحد التخوف، واللي هو انها تشرف وحيده، ما تلقاش اللي يكون في جنبها وتعول عليه، ما كاينش اللي يعتقها في مرضها. شحال من مره كانت كتمرض وما كتقدرش تعرف راسها حتى كتقدر توقف على رجليها. واش نيت راضيه تموت وحيده وما يسيق لها حد الخبار، حتى كتكتشف بالصدفه واش هذه حياه يرضاها بشري كيف ما كان. ما هما مهما كانت كتحب الخلوه والبعد عن الناس، الا انه ضروري يكون ولو غير واحد في حياتك كترتاح ليه وكتعول عليه، كيكون مميز بالنسبه ليك وكاسر لكل قوانينك وحصولك. غادي أجبها، ما كنكرش أن جدابها ليه ولا أعمق، أكثر يمين لقاتو صريح وكيطرح أفكاره بدون مراوغة. القدرة ديالو على اكتشاف واستخراج طبيعتها من بين حصار الاضطراب اللي فيها، حتى هي كانت نقطة جذبته ليها، خلاتو يبان مميز. أنها عارفة شحال صعيب عليها تتوالف مع أي شخص غريب، ورغم أن قوة شخصيته وجاذبيته كان ممكن تزيد تصعب عليها الوضع، ولكن هو ما خلاهاش تطيح في هذا الهوة، ولكن تسلل لها ما بين شرايينها بكل سهولة. والفاتو مبقاش داك الغريب نهائيا. اونديس مبقاش غريب، كان كيفهمها، قدرته كبيرة على فهمها وتقدير كل ما كانت كتقول. ما عمرو خداها هي او كلمها بشكل مستهتر او لا قيمة، بالعكس كان كيناقشها، كيثير فيها انتباه، لان يثير فيها انها تتحداه. كان كيعجبو هذا الشيء، كانت كتستمتع به، كانت كتحس براسها معاه الانسان اللي ديما كانت مسجونة في داخلها، قدر يخرجها لبرا وتعبر بأريحية. واخا ما كيتفقوش في وجهات نظر، ولكن انهم بزوج كيطرحوا افكار وكيناقشوها، فراه شيء محبب ليها وشيء ايجابي في العلاقه. تسلط وغرور ما هما غير جانب منه او نقطه في بحر شخصيته اللي اكيد قويه ولها جوانب ايجابيه محببه. كيحترمها، كيحترم شخصيتها ذكائها، مع عمرو تردد يمدح ذكائها ويبين اعجابه لافكارها وطريقه حياتها عامه. عمرها تنسى اليوم اللي قال لها تمنيت تكون كانت عندي الجرأة نلوح كل شي موراي ونتبع غير اللي قال لي قلبي، ولكن ما نقدرش نخدم الناس اللي معولين عليا. اولا ما حشمش انه يبين انها فايساه في شي حاجه، هو صريح، وهادشي خلاها تفكر واش هو نيت مغرور داك الغرور الخايب. وتفكرت اليوم اللي قال لها خاصها ما ترددش تظهر للناس كيفاش هي متوفقه عليهم بعض الامور وما تواضعش. اذا هو ماشي مغرور بل ثايق في نفسه وفي اشنو كيملك. ثانيا الولاء اللي في شخصيته، فضل ما يخدمش الناس اللي معولين عليه على انه يتبع داكشي اللي بغى لنفسه. هادي وهذه نقطة غتكون غبية إذا ما رداتش ليها البال. فهو مخلص وفيه شي حاجة من الميل للتضحية. أنديت فرصة حياتها، إلا تجاهلات وبعدات وفاقت لمجرد تخوفها من أنها دير الخطوة الكبيرة في حياتها، فقد تكون غبية وضعيفة وجبانة. كانت قدامه ساهية في الشرجم كتفكر، اما هو كيقرا سطر وكيشوف فيها بحال الا كيتاكد واش هاد البنت اللي قدامه عندها مخيله قويه اللي كتخليها تخلق افكار ومخلوقات خياليه بشعه، افكار ما ينتجها غير شي مختل لحدتها. كان غائب عنصر المشاعر، كتكتب بلا قلب. ما قدرش مازال يزيد، ناض وقف خبط بقدامه، قفزات حتى دفقات كاس العصير على وجهها، شافت في الكاس وزات عينها فيه مغوبشه. اشنو ثاني؟ جاوبها أنا متأكد العالم عامر بالمختلين مادام رواية الرعب لاقية نجاح ساحق بحال اللي محقاه انتي. قالت بثقة في النفس عندي جمهوري، كل شي شاهد بقوة مخيلة ديال السرد ديالي، أنا موهوبة وكنكتب بطريقتي، ناس راضيين بحال كتاباتي وحتى أنا. جاوبها هادشي امرأة قوية، أنا معجب بكتابتك، ولكن ما كاين حتى حس العواطف والمشاعر، بقا يكونوا غير جوج وحوش تزعطوا بعضياتهم لا بلاتي، بقا غير دوك العواطف اللي كيطرحوا الشخصيات بيناتهم وسط المحن. واش هاد اليوبس عايشه فيه؟ وقفات واجهته غوتات. وإلا عندك شي انتقاد وجهه بطريقه محترمه بلا هجوم. وزيدون هذيك روايه رعب خاصها تكون هكا، ماشي رومانسيه، خاصها تكون هكاك حتى النهايه. سكت غلمقها بنظرة، سكتاتها حتى حسات بيدو، ذوقاتها جرات لعندو، عوج وجهو قرب ليها، بدات كتدور في عينها. اما هو فنطق وقال جا الوقت باش ندخل ونخلي اللمسه ديالي في حياتك، غنحولك من انثى يابسه متيبسه المشاعر لحبيبه رؤوفه ورقيقه القلب.
عاطفة وفياضة المشاعر. غنروض مشاعرك وغنخليك عاشقة هايمة، وغنوريك كيفاش كيعشق الرجل اليوناني القديم طراز بلا رحمة ولا شفقة. غنوريك كيفاش غتحولي من كاتبة الرعب والبشاعة كاتبة حب ورومانسية بحال كاع الكتاب العشاق. غيكون حبي ليك مصدر إلهام، مغنرحمكش. رقصت عينها بعيني وتمنات لو أنه يدير هادشي نيت وقالت كيفاش غدير؟ حل عينيك عندي وشوف، أنا بحال الحوتة إذا خرجت من الماء كتخنق. هاد الجزيرة هي الماء، هذا العالم الخاص بيا، غنموت لا خرجت منه وانت ما يمكنش ليك تخلي حياتك وتعيش معايا. تبسم بحنان وشد بيدي خدودة وقال هادشي اللي كيسحاب ليك، انتي ماشي حوتة، انتي غير غواصة ولفات عمق البحر، بحيث غير كتطلعي لسطح البحر كتشنجي. خروجك من البحر خص يكون تدريجي شويه بشويه حتى تعودي، وانا فاهمك وعارف هادشي، غنعاونك، ثقي فيا، انا قادر نضحي معاك باي حاجه غير نعاونك تخرجي من الوحده ديالك وتكوني معايا. ولا اختاريتي تبقاي بعيد على الانظار كنقبل، ولكن غتكوني معايا. كيف ما بنيتي هذا العالم الخاص بك غنبنيو عالم اخر خاص بينا، غير حنا ولادنا. تتقرب منها ما تحرميناش نعيش، ولا انا ولا انتي ما كناش عايشين، ولكن دابا الامور اختلفت. حاسبك معجبه بيا وباغيه تخدي معايا في هذه المغامره. واش ما تستاهلش تغامري شويه؟ ما عندكش فضول فين غنوصلوا بزوج؟ نجاح علاقتنا وارد. عدت على شفيها، طلعت عليه ومازال تردد كيقرا في عينيها. تبسم يدي على ذقنها وقال ما غنخليكش تراجعي. اكثر حاجه جذبتني لك هي شجاعتك اللي انت حاقراها. بقى كيف عارفك، وريني فين قادره تمشي بشجاعتك. ابتسمت في وجهه كانه شحنها فجاه لحد الامتلاء. تبسم بلا وجهه حتى هو وقرص خده وقال قابله تكوني شريكة حياتي لباقي عمرنا. هزت راسها وقالت غندير يدي في يديك وغنثق فيك. كنظن قادره نبني معاك عالم اخر، عالم خاص بينا بزوج من اول وجديد. كيف ما درتها بوحدي قادره نديرها معاك. انديس متحمس نعرف حياتي معاك من القدام كيف غتكون. قالت حتى انا مع اني خايفه. جاوبها خلي كل شيء عليا، ما تخميش بزاف. بديت تعولي عليا وتساي شويه راحتك راه معايا. قالت واخا هذه نقطه اخرى تخليني نقبل بهذا الزواج المتسارع. ما بغيتش نبقى على راجل اختي، عاوني بزاف وجا الوقت باش يتفك مني. تبسم وقال اكيد غيكون عندك زوج تعولي عليه، ما تهزيش الهم. قال هو كيطالع بعيونه بكل اعجاب فيها. فاش طلعت القريب ديالي كنت ناوي ندير جوله قصيره بحريه، ولكن ما كانت عندي حتى فكره انني غنصادف ضحكه غزاله بحال هذه. ضحكت وقالت وحتى انا كنشكر الله حيت خلى المركب يحمق ويدخل في الجرف، والحمد لله ما وقع لك بعدا والو. ضحكوا بزوج وقال اذا مستعده تخوضي في هذه المعركه واللي اكيد غتكوني فيها انت ضد نفسك، وانا اللي غنعاونك فيها، وغنبقى لاصق في جنبك حتى تجاوزي مخاوفك، ومن بعد غنبنيو حياتنا بشكل غير ديالنا بزوج. قالت انا مستعده وعندي بزاف الاقتراحات، بزاف لدرجه ما عارفاش مين غنبدا. جاوبها تايق فيهم، ولكن امتى لحقتي تفكري فيهم؟ ضحكات وقالت دابا. خاصك تعود على وسع خيالي، قادره نلقى 1000 تخريجه خاصني غير الدافع، وهاد المره الدافع قوي. قربها وقال انا كل اذان صاغيه امريني وانا معك.